قرب DZ غادي نقلبو طاكسي نقطعو مليها. Voilà انا كي la clim يا خو ما شاء الله، staycation tous les jours الماء كيما هكا باش يقضى بروحه نضار يصفار كاع داك ال gazon. C'est un plaisir. ال fleuriste toujours حاضر. هذا 7 تاع الصباح راه حال، اقسم بالله العلي العظيم. وهنايا غادي يحلوها magasin تاع شوكولا شيكولا، راك فاهم. Alors بغيت نوريكم دوك غادي نوقفو غير هنايا ولا نمشيو شوية عند الحواسه، هي قريبه ال feu rouge. Magasin تاع du chocolat، باينة بلي affaire تاع les crêpes وهاد الصوالح و ديروا فيها، بغيت نقول لكم ديروا فيها قهوة. شي يزعق اميره الله العظيم. عند ال feu rouge مولا عبد القادر يكره حياته طاكسيان، غادي يكره حياته. الصلاة نصيدها غير هنايا. Taxi numéro سوريا ولا clandestin؟ Oui ها oui، بسم الله. انا وصلنا les DZ، كره حياته clandestin كي قلت لك. هاي كاكو مولا عبد القادر قال يا مدايمي يا مدايمي يا مدايمي، شا جابني شا جابني مولا عبد القادر. يا خويا يا خويا. DZ راه 10:15، قضينا الصالحة vite fait ما طولناش. بانكا راه تصفر. رانا عند حسناوي. هنا ثاني هذا بنيان كاع جديد هذا منا. وا 504 familial تاع طاكسي مخفي. با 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 quelle beauté quelle beauté با با بصح vraiment ferraille. اخويا هذه جديدة، هذا وراني نشوف فيها انا جديدة يا خو. هذا كاع البنيان هذا كاع جديد. Ça fait même pas كاع واحد 2 ans ولا même pas. با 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 الوقت راه يتبدل، ماشي الوقت راه يتبدل en fraction seconde. بنيان راه بزاف. واليوم لا ربعه نشوف السوق تاع المواشي، الماكلة دروك ما زادش عاصل مواله يا درا. الماكلة زادت ولا صحية راها ساقره، ولا الماكلة تزيد العلف يزيد غير في العلف يزيد غير في العيد. ايوي les mécréants. هنا طريق، هذه طريق مولا عبد القادر، كاين السوق تاع المواشي منا، وبالجمعه يديروا فيه سوق سيارات. غادي نقدموا طاكسي هنا في ال coin، انا toujours نجي هنا في ال coin parce que كاين اللي يجوا من هاد la cité هادي هنايا جديدة هادي، ونروحوا مانيش عارف لا نروح direct La Brimère ولا ننزل في لوفلا. لوفلا نقدر نتمشى انا من لوفلا normal، نشوفوا شوية تاع حوت. Mais نقدموا طاكسي c'est mieux، ما غاديش نتمشى في هذا الحمام. نقدموا طاكسي نروحوا La Brimère direct parce que راني باغي نشري شوية تاع كروفات، مانيش باغي نشري سردينه ولا سردينه ولا نشري من ننزل في لوفلا. هيا هنا حنبوك ما راكش في hors ولاية هنا، ها طاكسي جاي راك hors ولاية هنايا. راك علاش ريحو هنايا، صبروا شوية. هيا بانكا تجي هنا. C'est vrai هاد الحياة تبدلت منا، راه غادي راه غير بنيان بنيان بنيان. إيه جبده يا معانا هادو كاع تاع الخرفان. تشوف القر الخرفان، كاش ما نهار ندير لكم فيديو من تما. اولك هذا clandestin. كاين طاكسيات، كاين même un bus راه يروح ويجي منه، كاين بوس ثاني يطول. ها هو طاكسي، طاكسي هاي خليه صوب لي 4 اليوم. العلف ما زادش، العلف يزيد غير في يزيد غير في العيد. هما يزيدوا، ما عندهمش قناعة، كاش قناعة. إذا زاد رانا في la primaire، وصلنا اليوم ما طولنا ما والو. طلعوا عند هذاك اللي يبيع الاسماك، les plus sérieux، يجيب صوالح frais ويجيب قلت لكم الحوت تاع عجبه مع عين تيموشنت. بغيت ندير شوية تاع كروفات، اصغر 50000 51000. راني من قبيلات وانا نشبت فيها، راه من قبيلات تغالي اميره اميره ما ديرينيش ما ديرينيش. راني نقول قلت لها غادي نعطيك قيمة وغادي نشري بك الحوت. اصغر 50000 كي دايرة يا خويا، عرفتوا نوريكم نجومي بشه اصغر 50000 كي دايرة. هادي شوية غادي تقطع كاع الصغر. شوف وا كركو اميره اميره اميره. اصغر كي راه داير اصغر الزعاقه، والله الزعاقه ديال 50000 هادو والله العظيم. مش عارف كيفاش عباك لقيتها صايب كانت غادي تطيح لي، ما نحكمهمش انا هادو، نقول اعطيها لي صرف ما نديهاش ما نديهاش. مش كيفاش لقيتها في الاخر. والصومين فيها الفار. شي يزعقوا والله العظيم، تراهم مش كيديروهم كلاوهم يا معاينك. كاين اللي تلقاه كاتب فيها، كاين اللي تلقاه، كاين اللي مسني، مش عارف انا هذا القوم هذا. ومن بعد بالك من تما كاينه une supérette ديت دخلت عندهم خاطر اللي فاتت شت كان عندهم صوالح intéressants غير تما حدا هذا المول الحانوت هنايا. je profite l'occasion ندير un petit tour باش ما ندو عفسه هكاك ولا فاهم. هادي هي un petit tour vite fait.